معشر الخدام بيدك تنتخبهم، ما يجون المجلسك لو ما تحبهم، ما يجون. يا أمير الدمعة والعبرة تكفلتني وفضلك شكبرة، وفقتني لخدمة الزهرة. شكرا أبا عبد الله، شكرا أبا عبد الله، الحمد لله على هذا التوفيق وعلى خدمة الزهراء سلام الله عليها وأهل بيت النبوة. انت ربهم، قال لك يا حسين دولة انت ربيت اللي يخدمونك، والخدم حافظها بعد.